أزف لكنت أزف لون. زوزر السريد داكي تخدمها لي ديرنيير ميزاجورا في كورونا فيروس هادي. أزف لون أزف لكنت سكوت الجغري والناس خاص بغير أزتيا في دواير أدرنو غاد كمية دكوينة نهدر يركو سناكي غاف كورونا فيروساكي خاطر مازال يقبينا غور فهمنا راه شوث وطناكي أو سناتا سين لي غرافيك توركي كانت نتخدم ستغاوية لي غرافيكاكي اشي مي تقارن قيم دك خان نغاشي مي ياكلي في موران الدونيت اثنين اون اليرت جينيرال ليتا دورجونس سانيتير يلد سدرا سي لي غوفرنمون اشي مي دي ثمور تقبايت نكوني نزرا بليك الارض ديال الوطن مقران خاطر يقبلنا وجينا تسمح سن
ما هضرنا في ليزولمون نغ ما كاينين الكونفينمون كونفينمون نغ قيم دكخان ما تقيم دكخان باش كاينين تحضر ضوياضنين والسلطه الضريه هي كي ما ساد كتشيني كورونا فيروس كي يلا وذني فيا ديفاغ السون توسوت السون ثويا هذه تنقمض نفس ديك السن وكا هاكي ليكا فيزيبل ناض ليكا ديال يدي تبان يلا هي كي لان وذني هيكن ودي تبان راه في اللسن ونشتاقي هيكن ادقي نار تمثون ادقي من دكخان ادقي من اديحون وردي بان راه في اللسن كورونا فيروس خاطر الكورنسن يسالي مينيتي كيها تيموريكين دوني تير كلي نكاقي ذاك ديال الكيباك الجماعه دان نسا 17 ليكا غا الجماعه كي يدير لنا كاكي نسا غازاي 142 ليكا وكاع كيس لي ميزور دورجونس سير كلي نسا نكون يسير الجمال سير الجماعه دان يقرا طريقت مدن قيمني كلي دكخام قيم من دكخام مدن وتفغنا راه مدن نانا قيمه دكخام كي قلت سهيك مارا مدن نقيم دكخام ثوري كي يسير الشطاح مالك لن وذنور نفهم راه هذه دي ميزور دورجونس ديال فاغ لارمي ديال لي بوليسيي داكي بوغن افرق لا راسومبلومون داكي لا بوليس مونريال هذه هو راسومبلومون 10 لايفات نغمم ديباسي 5 لايفات هاد السوي المدن هاد روحنا تغيقن خاطرين ماشي تمسخرين طلياني ظليني موثن 600 اكثر من 600 لايفه ديك موثن دكواس كان اكثر من 600 لايفه ديك موثن دكواس ما راه وديرني لي ميزور دو سيكوريتي كي قيمه دك خامه ونسنا تاع لا كورباكي داك سين كور وقالت دريني كورونا فيروس يبدا داك كورونا فيروس يبدا داكي تيموريكي ليترونجي ما راه دين قيمت دك خام لوبجيكتيف نسن هادسي لا كورب كورونا فيروس زغرا لا ليني كرجك ستراسير شطح لا ليني كي فوالا دونك كورونا فيروس تسنتلا داكي تسدو كاكي لوبجيكتيف تموريكي الفراني سكوا سارس ورتسمغورنا راه تصليكا ذوكي لوبجيكتيف سكوا سارس وتسمغورنا راه تصليكا دونك تي اون كورب ارادي مغورن يمانا غتسو اون سيرتين ستابيليتي تيكي ديك تقارن قيمه الدخان نكوني قبايلنا افي داوذا وذنك سيري ذني بردان سلو جافال وذنك سيري ذني بردان تاكوني تاكي دي ثمور تقبايث هي قتر مير كل مون كارونتين خاطرين كون ود لي بورتور كورونا فيروس نوايا كنا اسيوسوم يشتغل بلاستيك ومن بعد تروحوا ما تسمحناش ومن بعد تروحوا ما تشمد يوث نتفاقيت مدن داكي اد قارنو تغيمي ثاركني كون ما تروح ما تشمس يوث نتفاقيت يانا غتسمحناش ما كاينين واقي كما خسرت مرتقبين اجون سنه لا كورب نكوني غادي تدون على مرتقبين وكاكي خدمه النيطواياج دي ثودرين هي قترمي منون اون كارونتين اما ويان بوكا هاكي يخدمن النيطواياج دي ثودرين ثورا الوغ كو لورغانيزاسيون مونديال دو لا سونتي الطبات ندوني ثير كلين حدو ديني سير دتي بردان سلو جابل نكوني الزوخ القفايي يبض حرمي كان دايني تاكونيت ديال قارن قيم دكخان هذا شطحن دكوفريت باش كنا داوين يا داغي ثمور تقبايت دونك اما ويان بوكا هاكي يكسردن إبردان دي تودرين هكيت يمان نوان تأسوي مرون ون هيكن كون وين تهيكن ميتيفو اون كارونتين ميتيفو اون ايزولمون قيمة دكخام جماعة رواكين وين دكخام خاطرين وكاكا داوين يدا ثمقرد l'ignorance c'est le plus grand danger l'humanité coronavirus هكي حاجة مي l'ignorance وكذ ثاصي نقرو لقفينا غدي ويا ذا ثمقرد او تسنا غاشي ميد نقرا كل ميزور دورجونس كي نكوني نخدم شحال لي ديريكت او نقرا شحال يبردن باش كنا تفهمن ذا شو لا كورب اراد يفغن سيا اركرا بوسان ميم با ديسي 10 جور
تمور تقبيل اتسيم ذ لا كاتاستروف. اتسنى كوربي دي تدونار تمور تقبيل، اتسنى كورب تجد لا كوربي دي تدونار تمور تقبيل مقيد. اتسنى كوربي روميي، لا كوربي روميي نس الكونفينمون ياكي، لا كورب القفايي سيتادير نكوني ما ديكلارين يهي كثاكي اثاه الديكلارين فيو تيكنت دي كرا بوسان ونقطع كرا بوسان ثمور تقبايي تتسكفو خاطرين ونقطع ما دفغن كاكي دي ديزين دو سونتين ديفغن يتمثلون تمسخيرا دي ديزين دو سونتين ارا ديفغن هذه كن فيو تيكنت هكي في منون خاطرين اطاساق مثل اطاساق هيكن اطاسوردن صغيرة غارسم كنسن لانفورماسيون اك تسيركولين دي فيسبوك كرا غادا تسكن لانفورماسيون نغنغس لانفورماسيون ياكي ويذ نور نلايرة الطبات دياني ثوين روحا تتقيم مذقخان ما تبغى ما تسوم لا كارير الطبيب روحا تتخدم ثاشوش تذقخان قيمتك تسويا وين قيمتك ديال كاز نوان او تدا طابليت ما هوايات وين يا في الطبات ذقخان اما نغتيا بثار الطبات يا دي لي ريزو سوسيو يا دي يا بار لانفورماسيون فكان دير لانفورماسيون ديني باشيمي لانفورماسيون يقول زميره راه غاتسي كونكريت هذا دقارن دي لاشين حيان يركل مدن ذي يكذب دي لاشين ور حيان راه يركل مدني دي لاشين تكشم د لارمي ثنايا سندوينا ديفرنس كخام اتنفوزيو ديريكتومون دي لاشين ور تصفغنا راه مدن قيمن دكخام د لارمي سني تساويني ماكيا سخان وزرغ على دا شو سنتساوين د لارمي سني تساويني ماكيا سخان ما راه كاينين اي سون ريتابلي هيكن كري تزرم ياكلي واكي ديجا مات هيكد لا غريب ذكو ساني دي تدون تزمرض تروشوتي خاطرين السيستم ايمونيتير ينك يصدق دونك لا غريب ديجا تمشطوح زمرض تنوض كرا بوسان اتسوض تصوضنض لا برونشيت اتهيكض كرا بوسان اتحيوض اتغيض تصوضنض دونك وكي هكا دي قارن بلي كلا نكا الكورونا فيروس هيك نحيان سوسمت ديانيتون خاطرين وكي هكا حيانا دروشوتين هاد مثل وتزرع مريو كلي ذا شو تسيهي كاكي يما انا تهدر مير كلي تغيب نطبات وذني دي قارن خاطرين لانفورماسيون كيما تتسكن وكا هاكي تتغيي هي كي شويه تباناليزي شويه ماكنين يوثيك شي تبوضو غير من تحيوض ايا غاية مثل ماشي دا ضونغا كيوثل كورونا فيروس اكتطاكي لي بومون ينك كفان دايني خاص تحيض اتغيض تهيكض لي بومون يكينك يسون فوتو يتمثل دونك وكا هاكي دي قارن يا يخوينا يغي يحيا سي دو لا ديزانفورماسيون تساوم يقضي غير ساشروف سو ساموث وضغط هدر ثرف نشتاكي سوفون دون انفورماسيون نند بلي كدي تيزيوزو الى لابوراتوار يسوا شو غتدي بيستين كورونا فيروس كاقيتي شغدي ثمور الكيبيك يضل يهضر د البروميير مينيستر الناخ داكي ديال الكيبيك سوا نشاكير كلين ليفوليسيون ينسى يناد الديبيستاج نكون شحال يقيس لا سيستم السيستم ميديكال ناخ سي لان دي ميور موندي مثلا الديبيستاج ديجا باش كنا ديبيستي ضيون يقنع فاك ميكي يقن خيدي ثمورت الكيبيك نسى لي مويا الوغ ما راد قرنا كي ذا غني انسان كوني لابوراتوار خدم لا بروباغوند نكوني ماشي د لاشين ماشي د امريكانيات مثل بركات لا بروباغوند لونيفرسيتي مولود مامري وتخدم شما لونيفرسيتي مولود مامري نوايا تسفغ ديوث تغيولت اما سميره مسوسي وتزمي والسينارا من باثاروميت والسينارا دي شو لا بيولوجي خاص غرا لا بيولوجي دونك وكا هكا قارن بليك لونيفرسيتي مولود مامري تزمر تخدمي حاجه ديك دفا مقران لونيفرسيتي مولود مامري كنسي ونسا مدن بريون ونسا يرا ان سيستيم ميديكال يكزمر لدي يفكن ايوارش ناغ تيموسي وين ناغ لي زوتي هكا دافن سوا شو غير صحيون تمور تقبيليت دايكا وندنقر دونك نكوني ذا شو خسر انسان كوني لي نيورون سامقرات وكذ الزوخ مدن قيم نير كلي دك خام
يعمرو السردن تودرينا كينسن يبض الكورونا فيروس داغني غاد السفغان داغني كوم كوا ثاني يقفايي نغلي حراكيس تاكين سي البوبل لو بلوز انتيليجون او موند لي حراكيس سي البوبل لو بلوز ستوبيد او موند ثغيمان دونجي بلانيتير تخدم من الجهاديزم تخدم اتسهيك مدن اتسهيك مدن اراكاكي اساكي دي ثمورث اخدم من لاشين باش كي نداوين اورد اتمشاو نقيا كوني دي 20 في يدوان كداوم تشكارت نسميد خاطر ما راه نهدر نكيني سي السبتني قعداني دفكيغ ان بلان دورجونس فكيغ دان بلان دورجونس ازداو دغتورا دا شوت النير دي يقتو دريناكي يقد خدمن دي كوميتي دو فيلاج سيتويان كوميتي سيتويان ماشي دا كوميتي دو فيلاج نيغا كاريي ديال لي كابيل دو سيرفيس ودينوت نحواجها تخدم كوميتي دو فيلاج سيتويان أراد يخدمن دي كوميسيون كوميسيون أليمونتير سيتادير وذنين أراد يخدمن لي ستوك الماكية نغبالك تتساونن فراق الماكية يحررن خدمت لا جيستيون دو ستوك يعني يتون دي شو لا جيستيون دو ستوك هي حررن سنمية كل مدن تدر ثنون خدمت كارني خدمت كذافت فرحت ذي الجامعة إني تدن كوني نتاك يوث تشكر تتفاميت وتتغاوي ثارا هكاكي مدن أي ذكارا قوفان في يوث تيكلت زران بلي كسنتصح تشكر تبورن سوخت دقهو بارلور أي تدرت أدروح ما تسوي يوث تشكرت بورنا كوني دي صحن يوث نتبيدو تنزي ثارا كوني دي صحن مكل تفاميت أنا ريس ميس ذكرني باش كني وتمشتاونا راه مدن خاطرين ويش لي سيستيم مالوروزمون مدنو تخدمنا لي سيستيم هاكي une commission de gestion de médicaments la commission ياكي تخدم ما ستوك دو ميديكامون يتمثل ستوك دو ميديكامون يلا يوني يخص الدواء نغيلا استفكم اتاوي مسخن لا كوميسيون ياكي هذه اندكس دي كوميسيون دو رونسينيومون دي شو كوميسيون دو رونسينيومون كتشيني تسرد ضفري ذي تدرتيك ودنا يا راه باك كتشيني تقيم دون كارونتين وتصفغ راه وردي تصفغ راه واكي خاطر انت درت نوان وكاع ياكلوا من السردن وراش تدري نوان ايات ما حصول فكين بلي كون وين يكوني اتهيك من السناكي دونك كنشتاكي ياك اتحضر من فلاس ياك تخدم ياك ماركيم لا ليست ما سام طبيب ما سام تفرميت ما سام بيولوجيست ما سام نيفيرميي باش كني اتهكيمي منون مالك راه واش ديلان مدناكين هذا وندفكين لي زانفورماسيون ثاني مرثا مقرا تصن طبا القضايا يدي خدمن لي فيديو كنفهمن مدن مي اتمسخيرن اتيابان اتيهيم وتزرا مال هذا شو توطانا كي تحسب ميمن وندا شوكي نض بليك تاكوني تاكي السيستيماكي وندفكي غير فول متر دورجونس خاطر يكون يقلا السيستيماكي دورجونس وكي لا كوميسيون دو سيتويان ياكي تيكو تصوضنا راه مدن دي 140 يدسن ناض دي 600 يدسن هاد من ربع زنير كلي تاكوني تاكي باش كنا داوين تشكرت نسميت فوالا ناض يقتيين ان كوميسيون دو سيكوريتي ناغ ان كور دو سيكوريتي ايات مثلا une commission de sécurité un corps de sécurité حبست دي تدار ثنوان وديك تشم حد غورس تدار ثيون كينين وديك تشم راه غورس اور فرابا خاطر لان وكا كينا راشا داكي تساغنا ورندي ثودرينا باش كيني غتقي من لي ستوكويا الشيتن فكما اخسر ايات مثل خاطر ما يتخدم مكاكي ما تخدم مكاكي تسجم تودرينا غير كتش من غرس المدن هي كيدي تساوي دونك خدمت اون كوميسيون دو سيكوريتي باش كيني وتسجم راه بدنا ديكش من نار تودري نوان اي او بوزوان اتسرمون كارونتين تفضل تخدم ضل الحراك قيم دي براد برق الروح سي طون بروبليم خاطرين الجست بوكاكي خدمن الحراك اون ابل غير وذنيس ندي ساويين هذا نغن البوبل كابيل سي دي جست كريمينال تروح تخدم الحراك تزرد بلي كدهي شوط يزين كريمينال ذا جهاديست تخدم الجهاديزم بيولوجي ذا قاعد تخدم دونك وكا هاكو ديك شمنا راه تدري خاطرين
ديك مرا ثويم يون يزمر دياوي نغ يزمر دي نغ بفاس يماس نغ يماس نغ تسدر ستان كريمينال وتزمر ما تحسب ما كي نظن اراشاكي النظام وكا هاكي يخدم لي نيتواياجاكي كيف هاد قيمه نون كارونتين تنيتوايي الدرت حدوك دينا نيتوايي الدرت لورغانيزاسيون مونديال دو لا سونتي وكز الطبات هي مثلا نناولد سير تيفاس ننوال قيم ذك خام نيتوايي لي بواني لابورت نيتوايي تير كابينين كسلو جافيل سير تي خام ننوال كيقولي تسانتظر كورونا فيروس سير تيفاس ننوال دايقد لي كونسين نغد داغني خاطرين لا كورباكي لا كورباكي غالي مورتيلا يتمثل لا كورباكي سيتادير تمور تقبايي نزمر نروح سي ان كا غير 2000 كا نختار 3000 كا ذي يومين نزمر نروح سي ان كا غير 2000 كا اثر 3000 كا ذي يومين اشيمي خاطرين الحراك يتخدمم وتسمح سماري لي كونسيني مونديال تلام ذي 100 يذون ذكوبريد واكي تزرم بليك اتوضن تمور تقبايل وكاكي يبغى سنتواي خاطرين نختيت ياقت دي ميزور دورجونس روحا تديزانفيكتي من الجوامع كست لي طابي خاطرين طابي يتسنطل فلاس كورونا فيروس كست يركوين يقوم سندكس يفو لي ديزانفيكتي سلو جافيل سير دي ثوت ارث ديك سني باياس زديين اللي درات زديين خاطرين ادغيت لي زوبيتو إياق مام يقرايات كين ديين إقارن ورش مشطح أتديزانفكتي مام تقاقت تباريباري خاطرين مالك رانا ود 100 à 200 كا دي تدرت نون فيو تيكل تتسامر لوبيتال وزرغار مكيني ونزريا هذا شاراون دنيني ونزريا مكاراون نسفهم ما فغنا ون 200 كا دي تدرت نون تدرت كين ون ثنيارو كومبلي خاطرين توكي ما تسمح سن انا ونديني طبيب لورجونس سانيتير كي شو دي ماناس لورجونس سانيتير يماناس بلي كد لي ميدسان يطفن لي كوموند تمور ثاكينون سيتادير ا بوليتيسيان ماشي نتا يطفن لي ديسيزيون ازيني طبيب هذا ندا شو كيا تخدمض ا بوليتيسيان ادي روح اكديني كيني نيت طبيب كي تخدمض كاكي لي مزور كي تقدر خاطرين دايكو مقارن تيمورا مدناكي فهمان مدن ابروميير مينيسترنا ماشي الطبيب يقلا ماشي نتا تطفن لي ديسيزيون يساعد الطبيب غورس يساعد المينيستر ينسد الطبيب الطبيب كي نتا تشاور نطباتير كلي هذا زدفكن لوبينيون سن اتسرن اون براتيك دايكي يجيا تخدمم ايات مثل دونك ني غاون ان كوميتي سيتويان ديال السفغم une commission alimentaire, une commission de gestion de médicaments, une commission de gestion de renseignement باش كنتسرمتو درينوان en sécurité. زريغ بالي كتصرف قلنا وسبقوا مرات تقيم من الدخان خاطر انت كوني تسقي مرات تقيم من الدخان دي تكوني تنديق يدي تبانن يركلي يا يوفن الدونيت يدي تبان يركلي وين يخسر ندي لا سوسيتي وين يخسر ندق خامن في مسني وين نسايرة c'est une période de remise en question كل وا ادي وين ايمانيس ادي سقسي ايمانيس دا شو غادي يخدم دق خاميس دا شو غادي يخدم دي تدرتيس دا شو غادي يخدم دي تدرتيس مي vous êtes obligé وقول سقلي قتارا نكيني لي ديريكتينو اثن بدي ياخذن دي لاباج كنفض منسومر ماشي الحديثني خدمه خديت دكوس نسفت باش كنا نتفكر لي ميزاجور يتساوي دي سمانه اما انا ونخدم غير سيري لي ديريكت اما كني نخدم وقبيل ديال الكورونا فيروساكي ديك راه تهضر غا في لا سوسيتي تصرف كايمه ويا الناغ لي شكل لا سوسيتي يا كيناغ دا شو غير نخدم كي قد نوض باش كني ونتسويرا ان سيستيم نطبات ان سيستيم ميديكال ونسايرا خاطرين نشاكير كلي ذاني يركون خديمه راه سيزيك يدي فغن ثورة دونك وسمغار غير سري داكين باش كنا تسيل مدن زوز رثت ما راه نديرني قيمه ذك خام
خاطر نبغى يرى اون كوربا كاكي، نبغى هادي اون كوربا نفاكي تن كوربي رومي هاتي طليان سوا نشيركو تسا لي مويان كوبا يسي شكان الطبات كوبا شكا طبات غير طليان خاطرين لي ميدسانين كسوانيين مساكيت وغين تسي لي روتريت دي مغارن وغين لان هيك نزمين على تقدشن ترابليتني الدويه ترابليتني دماكنا دينض لي ميليتير تي اوبليجي تروحض تسيرفي تمورتاكينيك ماك دينين ساد لوبليغاسيون ادو غايض تهيكض ذا مغار ماشي ذا مغار هكا كي تخدم ضاع في ثمورتيك وتزمر ضا تسنيض الحكومانيك نو نغمو يشني تسيض اما دينيض ماشي كان ذا ديزرتور ذا كريمينال كسكش من غا الحبس راه خدم من هكاكي دونك الطليان حرميس نتفكا كوبا لي ميدسان حرميس نتفكا كوبا لي ميدسان نكوني ونسايرة اوكي موايا دي ثمور تقبايت تزران تير كلي سي لو ليسي الي لي ار سي دي لي اف اف اس لي ديبوتي يغير كلي خدمان تزران تير كلي وانشتاكي ابان ساكي الحيره كاكي ناغ لي سيستيماكي بوليتيك نتمورت الجزائر اتديسيدي ما كتقيم بالخا اتديسيدي اتكمي موك ذا العصابه ياكي اثان بلونتي مكون ويدي تودرين ناغ تكسم سي العصابه تاكي العصابه تاكي خاطرين ونساير سبيطارات في در اللماراكي في در لي والياكي في در يركلي مدناكي يانا مازال تدوم دفير نسن خمت خاطرين تاكوني تاكي انخمت يركلي ان مث نغان دار يركوكني خاطر تاكي تاكوني غورد نبو سوا تدير ثمور ثقبايت نغات نجير ثمور ثقبايت انشتاكي لا ديك دك فاسنا ويش شو غراد نخدم يا مثل قيمة ذكخان يبغي يخبر سي ثمورت بلي كراشي مشطاح مزيت اتسورارن دي لابلاص نتا دارت اسمح لي راشي مشطاح يا كتزرم يا كتفهمي ورا ونون تفهم تسن انت سني ورا شكي مشطاح ما روحنا ونداوين هياك خاطر اني كتفهم ميوت الحاجه مالك راه سيكني يماتسن نغبا باتسن ديجا يمغارنا تنزراير كل امغارنا ذا الدين يمغارن راه تصدق قارون وين ذا الدين يمغارنا لنا خاطرين تنتحضر مرا يمغارنا كينا وغد الجناره تيموسنيوين ورادي ضفكين تيموسنيوين نسن ورادي نصوض تيموسني نسن اختكسم التريزور يكزمنا دي صوفي لا كابيلي خاطر اسمي اللي تجمويا انت الدرس ونساير لي بروبليماكي نكوني تيموسنيوين نتجي داتينا ماشي تسكاني دنبوي باسكو تسكش من تغا لاسوسياسيون اقرا هاد غير تعرف ننيار وليو تنتسكش من تخدم من لا كوين تقبايتك قد فك تيموسنيوين ست الساكيه كانت لا كوين تقبايت تي كتجي داتينا قد فورميت دي ساج فام تسينا راديا كوشي نطمطوط ذكخان خاطرين الساكين مالك ريت بوم طمطوط نون غاد السبيطار كون ود سام كورونا فيروس ويش طبات عرفني خدمت طمطوط نونه تسمت خاطر تزميره لا دارو وحدس لي ساج فام منين سازيكني خاطر تبغى تثليتاكين ربي تكشم د لاسوسياسيون اقرا رشاد يكون برافن تمورت الدنيا تحقر تقبيتاكينا ايه نساكي مدو غي مرار تقبايت مدو غي مرار تجميت نتدرت مردو غيمارا غير السيستم دو جيستيون سيسترال كابيل تمورتا كي تقبيت تنير مير كلي خاطرين السيستم دو جيستيون اون 1868 يقوفي 15000 ميغرون من في كيماكيا لافريك دو نور ير كلي سميت لديكس لا فاميل تمور تقبيت سي السيستم ينس يقوفين يموت لافريك دو نور نفكير كلي ماكيا غير لافريك دو نور وكي 1868 سجمويا ياكين تودرينا الور كلوروب لا نتكرفين سياس ادو غيمار تقبيت كي تبغى من غور تبغى مارا ما تغيمد اتيديرم مردو غيمارا تدم تثليت كي ربي اتنيرم يانا ديجا تزرم تثليت كي ربي واش تخميم ممثوره تراكن دي زيليتري خاطر انا كون ديني الطبيب قيم ذك وخان ادروح هذاك تشيني اتسرضا وين الطبيب اتقيمض فلاس ايمانس
إيمان الصغير أمي الشيخ الجماعي قد قارن أدخل من لابريير كوليكتيف باش كني غادي يروح كورونا فيروس. كيف نون واش شادنا نوني كوانش تاكي طبيب نايك قيم دك خا شيخنا الجماعي نايك فوضى تخدم لا صالات كوليكتيف تن مكة تخيا تن مكة تخيا واش ديك الشما اراش نوضفتن دك خا خاطر يا قتفهم يوث الحاجه هذه هي الكاو ميديكال الكور ميديكال ما يرز دنيا الكور دو سيكوريتي خاطرينو يشوينا قران في الاول اساسكا تسيي اون بينوري الماكيه دي تودرينا ما طف ما كاميون كتروح ما داومي ماكيه فو جيت اوبليجي دي لي سكورتي سلا سيكوريتي خاطرين دفغن يركو قتاين لي بوندي دغينا تاكل انت شكارين نسمي داك قات تزنزن نوار فشكرتني نسميت هادي يروحو كاميون تدارتيه باش كنا دياوي ماكيه هذا خت زيون دك فريد هكا سكسني ماكياني نغ سميدني دونك لي كوميتي دو سيكوريتي كي فوز ايت اوبليجي اتفك ما كاميون دياوي سمد يانا اتسكورتيم سي جدا سوارش انت دارت كيقول كن كاتنا دك فريد وتسكر ناري ماكيه ثاكي هذا وظن غير سي خامن هذاكورني خامن هذاكورن ثودرين خاطرين ماكي كاو سوسيال ماكي ان كاو سوسيال يركلي فليو ادفغن دونك وكا هكيك سانا راون تفتن دكوفري ما تموتض كيميني ثايمات خاطر تجيض ميما دي فغار برا غادي يعد دك الزنيق ما تموتض كتشيني غايا بابات خاطر تجيض ميك هادي فغار برا وكا راه ربينا راه واكي نون وكا ثني جمال ادمثني يمغارن ادمثني مويان مقيدش حيبوريشا غاي نور فلان دي ثمور تقبيت وكاسني بدني ورشاكي أتنتفك من الشيخ الجامع داغني أتنكس بالواتي سقاد خمثي قبينا ورسم حسرة وكا وندي قارن يحلو كورونا فيروس نغ وكا هاكي ايكي قارن سا اون كوميسيون دي مولود دي لونيفرسيتي مولود مامري وكا هاكي كلي سي دو لا ديزانفورماسيون وكا هاكا دا غاوين ساشروف لورغانيزاسيون مونديال دو لا سونتي تناد قيم ذك خام سير دي فاسنيك ور تروحو يا تسنتض ياك يويضني داكي د لورجونس كلان ثورا كاكي كونوين الي سيتويان تمور تقبيت ني غاون ديزانفكتيت الجوامع كستي طابيت نني يا قد بريباري تدغيت د لي زوبيتو يقرايات يا قد غيت د لي زوبيتو يا قد سيين يا قد تفهمن دا شو ليطا دورجونس سانيتير ليطا دورجونس سانيتير يما ناس د الطبيب يدي كان اني هي كلين ذنتد الشيف ديطا د الطبيب اراد سمحسن ينايا ونثدر ثاكي اتخدمم اياكي اتسوسمم اتخدمم سي اون اكزيكوسيون سي ان اوردر ماشي يعني يثون سي ان اوردر خاطرين نسى يزرا بليك ديك فوسيس تودرت نوني قلان يوث الحاجة النظام ما هي كن لما تسايقينا ما هي كن لما تسايقينا تسامر مصبر وضن يمكتين دي برا يا ثلاثي حاجة نظام ما راي مثيون سي كورونا فيروس نغسامي مقث تدرت الول وتروحوا ترى على مقث اي مثل وتروحوا ترى على مقث اي مثل انا كني يركن سنزيكني اطفد التليفون ينسي وين كني اذا قدي جربي تواب داكي كنا راه تخدمن اخاطرين وتزمير مالا تروح مغال مقيث سيتا راسومبلومون ندير كنت نجمع نمدن وتنجمع ترى غيا مثل خاطر ونبغى يرا نصوض لا بوبولاسيون وتزمير ما راهي منون ما نهضر غا في لاكور باكي حتى لاكور باكي هذا سنيني 95% لا بوبولاسيون تدرت تهيك حتى 95% لا بوبولاسيون تدرت الون تهيك 5% ني تدرت نونو نهيك هذا شوف نوا ما نتخدمن وزمرنا تخدمنا شما غايا مثلا نترمون ديفيكولتي وزمرنا كنعاونن وزمرنا اطفنا راونون وزمرنا تقابين تدرت وزمرنا تخدمنا شما مثلا هي 95% تدرت نون قيمن 5%
زران بلي 95% تموت وتزمر ما تخدم ما شما ذيك ميدي ثموريه كي البراني خدمنا شوا قالنا كتف خير هيكن 5% de la population هيكن 95% de la population أدفدنا كداونن للسيستم ميديكال للسيستم بوليتيك للسيستم ايكونوميك خاطرين وتزمر ضرا تجد ثمورتي كتغيي ايكونوميكمون خاطر ستان افوندرمون بعد ستان اوتر بروبليم وتزمر ضرا تجد لا سوسيتي نك تهيي كير كلي خاطر ما تهيك لا سوسيتي ينك تكفى لا سوسيتي يكينك وريش الشما لاندي بوزكان نكيني مارديني قاعده نخدم ماردني 800 كا ديجا كونتاميني 800 كا ياكي اثنو بغا يرك ندن السوحش 800 كا صدير سيريان خاطرين مي تروح مع الحيره كلا دانيير فواني مازال تشطحم ديك بردان مازال ديك الزنقان نكوني ما راد بدون لكا يانا غير مثل لا ديزانفورماسيون السيستم الحكومي يجين الجزائر وداو نستكنا راه شحال يكهيك خاطرين اوزيود لا كوميونيتي انترناسيونال تمورتكين الجزائر سفكين نسيد تمورتكي فين ياكلي تيمورا تخدم ملا قراب يا عمرو تمشاوم هتسيري دمير كلين يزنقان تفكام دون ايماج بلي كون وين تحوج مراكلي تيمورا ندوني اي سمعت غيث مرتق بايث ناخت مورتكين الجزائر هي كتزرم كان يوث الحاجه اما كنت يافم ليبوكريزي بوندون اون اني مازال تسافم ليبوكريزي الحراك اراك كارثورا وياش تمور تراوندي في كنلاد خاطرين تزخو خاطر تيفم يير كلين كون وين تيفم يير كلين تيفم الكيبيك تيفم الطليان تيفم فرنسا تيفم امريكان تيفم لونجلتير تيفم يير كلين لي بيي كي ديفلوبي او موند ديكي كلا لا تصلي كادي تمور تقبلي وذنك سان لي زيميغرون دي تسن سي فرنسا لي زيميغرون نيغا تصيني بوني هيك غير تمور تقبلي وذنك سان نيميغرون دي تدار تنسن قيمة ذك خام ورتسفغ ثارا قيمة ذك خام خاطر مزرايا لي ميغرون يجين وين ميسا كورونا فيروس لي كا يجير كدنان يكندي ثودري ناضي تمور تقبلي ذوين ديو سان سي فرنسا ونكثر هذيك السن لان وذني قلاندي تمور توقيس السوق دونك ذي ساغا ونتي ديني الديريكت كان مشطوح هذا دير كاين هاد موقع خاطر صوتي ديال الانفورماسيون كيني لي ماسك وذنيك تفغنس لي ماسك دي تدرت وكاكيك تفغنس لي ماسك دي تدرت ستان جيست انوتيل ستان جيست ديال كون وين تصود المدن الماسك نكوني ذاكي الماسك اتيصد كان ما هيكل باش كنو سنتظر يمدن تسرد الماسك هكا اللي قلت لي تنيني كقيمت كان غورك وكاكيك تيوسن لي ماسك تزخون اتسفغن دي ثودرين اجت لي ماسكاكي شكات سني طباتنا وسانا راه لي ماسك وسانا راه يقفازن وسانا راه لو جافيل كديزانفكتين لي زوبيتو بركات الزوخ بركات الدروشه كينوال بركات ماشي ترا ديين يركازن ما يركازن لان ديجا وين قلن دركاز يلا دركاز وين لا يرا دركاز نتصمطوث ودي صغيره دركاز نتصمطوث ثورا ودي تسمغينا راه يركازن دي تمغروسي لي ماسكي كيتسام لو جافيل تسام يقفزني تسام حبستو وتنستخدم ترى انوتيلمون دي ثودرين اوث تسنغال لي زوبيتو فكتسني طبات مساكي تحوجن نسيدي طبات تسروت مساكي ثوياوين تسروت لي ميدسان طنطوثنا خطر تسيمات سار كازيس سار راويس سار خميس تسقى يموت خاطر كون وين تسأثن تصوض ما تبقى يموت وتخمم مالا c'est un geste humain parce que c'est pas un geste d'intelligence c'est un geste d'humanisme يماناس اتحس ضيون الدين ضفغي غير دي يمثيون كون ودشي قمارة ناون ديزانفكتيت الجوامع ياكي بريباريتيت خاطر مالك كمصي لا كورب دي ثمور تقبايت ماشي 100 كا 100 بار جور تصوم 2000 كا بار جور دي ثمور تقبايت نختار 3000 كا
خاطر نصوضم في الدم دفير سميره مسوسي مرزوق تواتي ونك كشمنا على الحبس ازد فكنا فورماسيون الحكومه الجزائر دي فاس سافريد نكون دي تسوي الشعبنا مثلا امير ديزي وكزي طوطا تنفكانا ونثورا لا ديمانيتير غير تمور تقبايلي تطفر من الكريمينال بيان سور فوزيت ستريسي كورونا فيروس كي تسكد السكس ستريس موتيف وتزمير مرات تزرم ذا شو الستريساكي نكوني لان داكي لي بسيكولوج تعدد لا بسيكولوج يضليني داكي تناد بلي كورونا فيروس كي يموخي كذا يحبس سي الستريس خاطر نتوحشض تمثل اتوحشض تكونتامينيد يا كي يغيد سكيني كان نقيم ترونكيل لهاد الدوني النار يغينا ديون لهياك دقيقة قتقيم الخام وتتصفغ دارا وتسحنيش دارا وين يتحميض وتسلم دارا في مدوكايك وتصفغ دارا غير برا يا ان شوك يا ان شوك يا دي سيكل اراد يفغل اتخدم سريد النظام نعاون السنة كي تسوربيت لاباج كينو تمورت فاضمان سومار خاطرين ادتك لانفورماسيون ماشي مزيكني ميساغ لانفورماسيون لي حاجه غادي تخدمها مي او نخدمها لي ديريكت باش كني غنزر داشوك صدن تمور تقبيت غير تقولي تاكي يا وناكي غمشي تجري من لي زيموسيون والستريس نول نسى الستريس مكارات نجيري خاطر نساتيركم مكارات نجيري دونك قيمه ثبوني تغا لاباج كينو تمور تنفض من سومار سادي ميساج كينو لي ديريكت كينو سادي تسن المقيا كان داش لانفورماسيون اللي كان داني سي تمورت نانيد داغني نانيد سي تمورت تيحونك زنوزون شراف الديت تيحونك زنوزون شراف مازال تروحون مدنا خدمن ليشين باش كني نداوين الشراب ميم تيحون ياكين شراب نحوايجي تدغيقت غيقتنا غلي بار غيقتنا غيقهاوي غيقتنا غالجوامه غيقتير كويني قلال غيقتير كون دات نجمان مدن مقيت الكاليتالي اش حيسني موتن حضرت ايمان نون قيمة ذك خام مقيت لي ديريكت تخدم دي لاباج كينو تمور تنفض منسومار خاطر هضر غدا في لي فوندرمون ايكونوميك هضر غدا في لي فوندرمون سوسيال هضر غدا في طاس الحوايج تمور تقبايث تبضمد ارت مقيم اتدوم تقبايث نغاتي دير مسوثليت نربي غتنكرم سوا ثثليت تقبايث ثثليت قماك ورنساير الدنوب إكي حميين إكي حواجن إكي تحضر نفلاك مثلا دنكوني دلا ميليطون انديبوندون تيساكا وندير نخدم لي ديريكت نكثر تفغر سي خديم هكا كي ثورا ما تفغر سي خديم نكينا خاطر يا كنخدم يا معنا ما كي دكراغ اني غاونتيد تلا دون كومباني ليتشي تلا دون كومباني ليتشي يوذني كلان دي ليترونجي تاكيد لازار روج يتدي خدمن تفهم لا كومباني كي تسافم سدول ديريكت كي كان افكي تدري من وذني كلان دي ليترونجي هكا كي نزرا ثمور تقبيت يبقى تدي وطن مقران يا كان فكي دري من ان كوتيزي تير كلي تاكوني تاكي وني كلان دركاز ادي بان دركاز تني كلان تصمطوط ادبان تصمطوط وذني غوني ماكيا وجنارا غي مغفان صدقتي ماكيا بركة خدمة ثرا أمي مخيا يجي كل داقي تغضى 20 تشكارين بورن وتسكمرة تشكارت بورن إي مغفان تاكي ماشي تقبيث تاكي ماشي تقبيث ورتلي دا شما حضرت إيمان نون زوزرت سري داقي ما تخاقم سويت دي التليفون هضرت دي تدارت نون دا شو لي مزور ديرجونس راه تخدمم سي السبتني قعدان يتخدم غير ديريكت صوب ثغر اي تفهم سقندور ثيرومين اي تفهم ديال ديريكت كي نسفتي قعدان كيف دي لي مزور دورجونس كي كيف دا شو غادي يضرون ايكونوميكمون دا شو غادي يضرون ديال الكور ميديكال زوزرت سري داكي حضرت ايمان نون بركة تسير دنتو دري نون بركة توفغي وين غير السوق بركة توفغي وين سليم ماسك سويم يا حباب نون قيمة ذك خام ذا الطب غير دينا ناس قيمة ذك خام مانيك الطبيب قيمة ذك خام اتسوسما
اتقيمض اترجوض اينين اراك ديني، خاطر نوكد للشاف ثورة دي ثمورتيك ذا الطبيب، خاطر عند نتاكسان تيموسنيوين اكا ديني دا شو ديا قنا تخدمم اكا ما تقيمم في الدرم اكا تثبت معنا فوالا. تنمير تمقرتيه احدو حنا في الاول حميا كل كلي فيف ثمورتي وثمور تقبيث تساقيت سودارتي وتساقيت سودارت النغير كلي ما نحوذري تساقي هذا ثقاي مالك انا وتنحوذ رارا ذنوبي سارا ناوي. تنمير تمقرت جاكم ديهنا تسلويت ارتكلت النظام تنمير تمقرت.